دونتيفريس مبيض، دونتيفريس كيحيد لي الضغط، دونتيفريس اللي كيخلي الضحكه ديالكم مزيانه، دونتيفريس دي زاليغاسيون اللي كتواعدكم ملي كتمشيو للسوق كتحيروا. اي سي نورمال انكم تحيروا في كو صعيب باش تعرفوا لا كومبوزيسيون ديال لي دونتيفريس ديالكم، ما كتعرفوش على اي اساس غتشريو دونتيفريس ديالكم. حتى اللي كينصحكم بناء على التجربه ديالو او بناء على الدونتيست ديالو شنو عطاه ولا الفارماسيان شنو عطاه. دونك هنا كاين واحد المشكل كبير. دونتيفريس اللي لا مارك بيوتيو عجبني بزاف لحقاش لا كومبوزيسيون ديالو نقيه. ديجا انا باش اول حاجه ديك لا سوسيتي ما كونتاكتي ما ترددتش انني اون فوا شفت لا فورمول وشفت لو برودوي ما ترددتش انني نعمل عليه اون فيديو. فريمون سي اون مارك زوينه. ما غنهضرش على لا مارك كنهضر على لو برودوي اللي تحت يديا. سي ان برودوي سي اون دونتيفريس اللي زوينه بزاف. لا فورمول ديالها نقيه ما فيها حتى شي كومبوزون واحد اللي ما مزيانش. sans gluten, sans fluor, sans sulfate, ما فيهش البارابين، ما فيهش تريكلوزون، ما فيهش حتى حاجه اللي تقدر تسبب لكم ضرر. هذا سي ان برودوي اللي زعما تيبيض. اون افي مني كنقولوا واحد الدونتيفريس اللي كيبيض لكم، فهذا ما كيعنيش ان اون فوا كتحطوا على اسنانكم كيبيضوا مع لو طون، لحقاش البورسونتاج ديال لا سبستانس اللي تتبيض تتكون شويه قليله. والناس اللي عملوا التبييض بحال هاد لي برودوي تيصلح لهم، يعني الناس اللي مشاو عملوا عند دونتيست ديالهم بلونشيمون بحال هاد لي برودوي هادو تيصلحوا ليهم. الناس اللي بحالي تياخذوا القهوه بزاف وتتولي لهم واحد شويه اللون ما تيبقاش هو هذاك ديال السنان ديالهم، تيصلح لهم مع المده بحال هاد البرودوي هذا. دونك هنا فيه هو الشارمون، داكشي علاش كيبان لكم كحل، وفيه بودره اللؤلؤ. دونك بودره اللؤلؤ مستعمله سورتو على داك ليفي ديال انها مهدئه، ويعني ما كيبقاش داك حتى داك التحسس ديال الاسنان، تتعطي داك التبييض الاسنان. والشارمون ديجا راه كتعرفوه دائما من زمان كان كيتستعمل. دونك بالنسبه لي انا شفت لكم لا كومبوزيسيون غادي نعاود نديطاييها لكم من بعد، وشفت لكم حتى حيت البروبليم في لي دونتيفريس بيو بزاف الناس ما كيعجبوهمش هاد لي دونتيفريس على لا تيكستور ديالو ولا على الريحه ديالو ولا على لو غو ديالو. لا تيكستور هي كتشوفوها معايا هنايا سي اون بات، يعني بحال لي دونتيفريس الاخرين تراديسيونيل العاديين. الناس اللي تتعجبهمش كما قلت لكم الريحه في بعض لي برودوي بيو، يعني لي دونتيفريس اللي بيو ما كتعجبهمش الريحه ديالهم. هذه سي اون اودور اللي عاديه بحال لي دونتيفريس التراديسيونيل اللي تيتباعوا، ولو غو دونك حتى لو غو ديالو راه زوين. ملي كتستعملوه كتحسوا بانكم بحال كتستعملوا اون دونتيفريس اللي تراديسيونيل، بحال لي دونتيفريس اللي كتستعملوا هما التركيبه ديالهم ما زويناش. ها لا ديفيرونس اللي بيناتهم تركيبه زوينه بان بري اللي مزيان، ان بري اللي ريزونابل بارابور الماركات اللي معروفه والبري ديالهم طالع، الوغ كو لا كومبوزيسيون ديالهم ما زوينش. البرودوي الثاني اللي هو من نفس لا مارك بيوتيو حتى هو sans fluor, sans gluten, sans triclosan, ما فيهش الاس ال اس، ما فيهش كاع لي سولفات كاملين، ما فيهش لي بارابين. دونك علاش انا كنركز على هاد المكونات هادو باش تعرفوا ديجا واش هاد الشيء اللي كنقولوا صحيح ولا لا. ديما يفو سو ريفيري، شوفوا صباعي بالشارمون، يفو سو ريفيري لا كومبوزيسيون ديال لو برودوي. دونك لا كومبوزيسيون ديالو غادي تلقاوها هنايا، ها هي هنايا ديتايي فيها كلشي المكونات ديالو. وهنا تيعطيكم انه 6 موا ابري ما كتحلوا هاد البرودوي ديالكم صافي راه لا دات دو بيرامبسيون ديالو صافي كتسالي، مده الصلاحيه ديالو كتسالي. دونك 6 موا مني وديجا ما غاديش يدير لكم عاود 6 موا كاملين، راه بزاف. دونك هذا هو الدونتيفريس الثاني، ها هو خاص بالاسنان اللي كتكون حساسه. كما اكرر ما فيش الفلور، ما فيش الجلوتين، ما فيش لي سولفات، ما فيش لي بارابين.
تريكلوزون ما فيهش تريكلوزون. سي ان كومبوزون اللي كتلقاوه بزاف، سي ان انتي بكتيريان اللي كتلقاوه بزاف في لي دونتيفريس، كتلقاوه في اغلبيه ديال لي دونتيفريس. هذا كيخدم يعني كيمنع تكاثر لي بكتيري في البرودوي. المشكله انه كيأثر اولا على الفلورا الفمويه ولا على البكتيريا الصديقه اللي كتكون في الفم، هذه وحده. والحاجه الثانيه اللي ما زويناش فيه انه كيسبب الخلل الهرموني بما في ذلك خلل في الغده الدرقيه. دونك ستا كومبوزون اللي ما مزيانش. حتى لي بارابين حتى هما ما مزيانيش، ايفيتي انه ما يكونوش ما يخصوش يكونوا في البرودوي ديالكم. وعاود لي سولفات حتى هما حاولوا ما يكونوش لانهم يقدروا يسببوا لكم بعض التحسس اونيريتاسيون بلوتو في اللثه ديالكم. دونك غنشوفوا مع بعضياتنا هذا البرودوي هذا كيفاش داير. اون تيست مهم بالنسبه لا فورمول غيان ادير باش نكونوا متفقين. تري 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 بون فورمول. بالنسبه للريحه زوينه بزاف. بالنسبه لا تيكستور هي تيكستور عاديه، سي اون باد، هاي شفتوها سي اون باد، تيكستور ديالو عاديه. الريحه دونك غادي نشوفوا دابا نحاولوا نجربوا حتى هو على السنان ديالنا. الدور ديالها هو في الاول وفي الاخير التنظيف ديال الاسنان ديالنا يبقاو بصحه مزيانه. اهم حاجه عندي في معجون الاسنان انه ما يكونش فيه مواد اللي تقدر تاثر على الصحه ديالنا. ديما لي برودوي ولا لي دونتيفريس لي بيو ديجا كيكونوا حيدوا بزاف ديال المواد بحال البارابين ما فيهمش، تريكلوزون ما فيهمش. دونك هادو بعدا اللي تيخلعونا ديجا كيكون القانون كيمنع انهم يكونوا فيهم. داكشي علاش كيبقى لينا حوايج اخرين كنحاولوا نشوفوهم في لا كومبوزيسيون. هاد لي دو برودوي هادو عجبوني بزاف. داكشي اللي كنتو كتسولوني عليه راه فيهم. سولتوني بغيتو دونتيفريس لي سون فلور، sans parabènes, sans triclosan, sans sulfate, sans gluten. Donc كيحقوا لكم هاد الطلب ديالكم مع اون كومبوزيسيون لي زوينه مع ثمن لي ريزونابل. غادي تشوفوا مع نخلي لكم في الباغ دانفو لي ريفيرونس ديال السيده يعني ديال صاحبه الشركه. تهضروا معها، سي اون سوسيتي اللي ماشي مغربيه. دونك كتهضروا معاها وهي غادي تليفري لكم. كاينه في المغرب السيده، كاينه في المغرب تليفري لكم فيما كنتو. عندها سيت انترنت، عندها انستغرام، عندها كامل داكشي. دونك نتوما شوفوا. دونك الى عجبكم هاد لي برودوي بيو نشوف من عندها عاود دي برودوي اخرين اللي يقدروا يفيدوكم ونحاول حتى هما نهضر عليهم. بالنسبه للمكونات ديالهم بجوج انا غادي نشوف لكم المكونات كومسا باش تعرفوا حتى كل حاجه لاش كتصلح. دونك هنايا عينو بلاتي، هاي هنايا لا ليست ديال لي زانغريديون، وهنا فوالا، وهنايا لا ليست ديال لي زانغريديون. ديجا راه مونسيوني على لا بواط انه ما فيش الاس ال اس، نو بارابين، نو او دي تي ا، ما فيش الفورمالديد، ما فيش حتى البيروكسيد. والبيروكسيد هو اللي عامل ضجه مؤخرا للاسنان، وكنت فايت لي تكلمت لكم عليه وقلت لكم راه كيقدر يضر الاسنان. هادو ما فيهمش الفتالات، ما فيهمش تريكلوزون، ما فيش هذا ديال الشامبو، ما فيش حتى الكحول. دونك بالنسبه لا كومبوزيسيون ديالهم فيهم واحد لاجون ابرازيف دو اللي كيعطي داك التنظيف اللي هو سيليكا وتريكالسيوم فوسفات. دونك هادو بجوج هما اللي كيعطيونا التنظيف. سوربيتول زائد الاتش اس اس هادو دي زوميكتون اللي كيحافظوا لينا على الماء داخل لاباط باش لاباط ديال الدونتيفريس هكذا كتجينا ماشي ناشفه، كتبقى فيها شويه ديال الماء باش كتجينا سهله في لابليكاسيون ديالها. دونك هادو بجوجهم دو كومبوزون اللي امنين مسموح بهم في البيو، ما كيشكلوا حتى شي ضرر على المستهلك. فيهم عاود الكزانتانغوم اللي هي اجون ليون اللي امن حتى هو، وفيهم لاسيد سيتريك اللي كيقاد لينا البي اش باش يبقى مزيان. زائد فيه دي زيكستري ديال النباتات ديال الاعشاب بحال ديال النعناع، بحال ديال البابونج. وفيه عاود لالوفيرا فيه حتى هي، وفيه لارغوزيي هو اللي هو هذا اللي كيبان لكم هنايا في الصوره. هو هذا
هذا هو فخوي ديال لا كوزين. وعاود هذا فيه الشاركول، فيه الشابو، فيه الفحم، وفيه البير ديال البير باودر، بودره اللؤلؤ. هادوك جوجهم كيتستعملوا في الاسنان المبيضه. وصراحه ما كاينش حتى شي كومبوزون واحد اللي سيء. حاجه اخرى كتقدروا تلقاو تريكلوزون وتلقاو كلوريكزيدين في لا كومبوزيسيون ديال لي دونتيفريز. يعني بحال كيحيدوا التريكلوزون وكيديروا الكلوريكزيدين، لحقاش هو حتى هو ان انتي بكتيريان، وحتى هو كيسبب بعض المشاكل سورتو في التاثير على الفلورا ديال الفم، البكتيريا الصديقه ديال الفم. ملي كنقولوا فلورا هي مثلا فلورا معويه هي البكتيريا، الفلور انتستينال هي البكتيريا الصديقه اللي كاينه في الامعاء، الفلورا الفمويه هي البكتيريا الصديقه اللي كتكون في الفم. دونك ان انتي بكتيريان اللي فور بحال مثلا تريكلوزو ولا كلوريكزيدين، هادو بجوجهم كيأثروا لينا، كيقتلوا دوك لي بكتيريا اللي كاينين في البرودوي باش ما يكونش فيه مشكل، ولكن مالوروزمون ميم طون كيقتلوا لينا حتى البكتيريا الصديقه كيأثروا عليها بشكل سلبي اللي كتكون في الفم. دونك هذا لحقاش واحد لا فورمول قبل ما يدوزوا الناتوريل وهذا كان الكلوريكزيدين، دابا في هاد لي برودوي ما كاينش. دونك فريمون سي اون تري بون فورمول، سي اون تري بون كومبوزيسيون، سي ان تري بون برودوي. كو سوا هذا عجبوني بزاف. و اي واحد عنده بحال هاد لي برودوي هادو نيزيتي با ا دوموندي مون افي زعما اوتون كو كوسميتولوج، نعطيكم لافي ديالي افيك بليزير ونبارطاجيه مع الناس اللي كيتبعوا معايا. هذا هو الفيديو ديالنا اليوم. شكرا على حسن المتابعه ديالكم. نتمنى انه يعجبكم، نتمنى ان لي برودوي اللي جبت لكم يفيدوكم ويكونوا لباب الطلب الملح جدا ديالكم. نلقاكم على خير في فيديو مقبل ان شاء الله. الى ذلك الحين كنقول لكم خليت لكم بالراحه.